الاوبننج سناب عرفناه، العفو ايجكشن كليك عرفنا انه يابا هنا اكو ستينوز بالفالف، فستينوز بالايورتيك فالف او البولمونري فالف. من ينفتح هذا الفالف وهو بي ستينوسيس، من ينفتح خلال الكونتراكشن مال الفنتركل، من ينفتح راح يعطيني ضربه كليك. شلون الكليك اللي ضغطه او فتحه؟ لان هو ستينوزد وينفتح راح يعطيني صوت اسمه كليك، صوت ايجكشن كليك. ليش ايجكشن؟ يعني ويا الايجكشن مال الدم اكو صوت كليك. اوكي. والاوبننج سناب، اوبننج سناب يجي ويا الفتحه مال المايترال ويا والترايكاسبيد. العفو الاوبننج سناب من ينفتح المايترال او الترايكاسبيد وهو اصلا بيستينوسيس، فشنو ينطينا هذا الاوبننج سناب؟ يمتى ينفتح المايترال والترايكاسبيد؟ بالدايستول. قلت لك الكاردياك سايكل مهم تعرفها. اوبننج سناب فالف ستينوسيس، فمن ينفتح شنو؟ زين خلينا نعيف هاي الكلاوات ونجي للمرمر. المرمر من انا اجي اسمع يمتى يطلع صوت للمرمر؟ صوت من يصير توربulent بالبلاد فلو. يعني مثلا يابا اكو ستينوسيس بفالف معين، هذا الفالف معين من يمشي الدم خلاله راح يعطينا صوت مرمر. هاي اكثر لا اكثر ولا اقل. تمام. يابا المرمر من انا اجيت سمعت مرمر، مثلا سمعت صوت مرمر. المرمر بيه قواعد، وين كاتبه هنا؟ هذا المرمر بيه قواعد انه يابا هذا المرمر اللي سمعته سيستوليك لو دايستوليك. المرمر اللي سمعته سيستوليك لو دايستوليك. زين المرمر اللي سمعته مثلا قلنا سيستوليك، زين هذا اير ايجكشن سيستوليك يعني ويا الايجكشن، لو هو بان سيستوليك ويا كل السيستول. زين وهذا اللي سمعته ويا السيستول المن يشير يعني الى يا شنو؟ الى ايورتيك ستينوسيس، لو مايترال ريجيرج، لو شنو؟ هسه راح نعرف واحده. والمرمر اللي سمعته هسه لحد الان انا حاس سمعته على المايترال اريا، خلصت الاس 1 خلصت الاس 2 خلصت ماكو اس 3 ماكو اس 4 ماكو ايجكشن كليك ماكو اوبننج سناب، اجي للمرمر اعلق عليه. يابا هذا المرمر دايستوليك لو سيستوليك. زين شلون اعرفه؟ انه انا حاط ايدي على كاروتيد ارتري، اذا المرمر سمعته ويا السيستول ويعني ويا الدقه مال الكاروتيد، لان تعرف القلب من يتخلص الكاروتيد راح يسوي بالسيشن، فاذا ويا البالسيشن مال الكاروتيد فهذا سيستوليك مرمر، واذا سمعته يعني ورا البالسيشن مال الكاروتيد فهذا دايستوليك مرمر. اوكي. اذا عرفنا شلون امتى اسمع السيستوليك مرمر وامتى اسمعه؟ بالكاروتيد بالسيشن احدد انه هذا سيستوليك لو دايستوليك. اوكي. زين هسه من هو السيستوليك مرمر راح اسمعه ومن الدايستوليك مرمر راح اسمعه؟ السيستوليك مرمر منو والدايستوليك مرمر منو؟ يعني هسه انا من خليت ايدي على الكاروتيد، خليت ايدي على الكاروتيد وسمعت انه يابا وحاط سماعتي بصدر المريض انه سمعت اكو مرمر، وهذا المرمر جاي ويا السيستول. هذا المرمر جاي ويا السيستول المن هذا ايورتيك ستينوسيس، لو هذا مايترال ريجيرج. زين ليش قلت ايورتيك ستينوسيس ومايترال ريجيرج بالنسبه للسيستول؟ خو قلت مثلا خو قلت ايورتيك ريجيرج مثلا، خو ويا السيستول اقول ايورتيك ريجيرج. ليش قلت بس ويا السيستول؟ اكو مرمرين ينسمعن، مرمر الايورتيك ستينوسيس ومرمر المايترال ريجيرج. ومن اقول ايورتيك ستينوسيس يعني اقصد بالمونر ستينوسيس، ومن اقول مايترال ريجيرج يعني اقصد شنو؟ يعني اقصد ترايكاسبيد ريجيرج، نفس ما قلت لك اللي ينطبق على هذاك ينطبق على هذا. زين قلت لك هذا المرمر اللي بالسيستول وانا حاط ايدي على الكاروت هذا ستينوسيس بالايورتيك او بالبلمونري، او ريجيرج بالترايكاسبيد او المايترال. ليش قلت هيك؟ لان نفس ما قلت لك بالسيستول ارجع الكاردياك سايكل قلت لك تفهمها لازم كلش. بالسيستول انا قلت لك سيستولك مرمر سمعت، بالسيستول ايش راح يصير باثولوجي؟ اما هذا البيستينوسيس الايورتا او البلمونري، خلينا نجي مطوله واضح هنا، البلمونري بيستينوسيس ومن يتقلص الفنتريكل قاعد يمر الدم خلال اريا صاير بيها ستينوسيس فينطيني مرمر، فيسميناه سيستولك مرمر. فهذا احتمال اول، انا سيستولك مرمر احتمالي الاول انه ويا التقلص
اكو ستينوسيس بالايورتا او البلمونري، سمعت هذا الصوت مال المرمر. الاحتمال الثاني انه يسستول، من صار سيستول وتقلص هذا ما بيشيل الفالف. فالمشكله شنو صارت؟ انه مو تقلص هذا الفالف مو انسد، قلنا انسد ويطاني اسون وبرا الاسون يجي سيستول. من تقلص راح دم لهنا، بس اكو دم قليل اجى هنا صار بيه ريجيرج، الفالف ما انسد عدل. تمام، الفالف ما انسد عدل خلال السيستول. هذا الفالف من انسد وطاني اسون ما انسد عدل فيعطينا ريجيرج. فمن يتقلص الفنتريكل يصير ريجيرج لهنا. من يتقلص هذا الليفت فنتريكل على مود يضخ الدم لهنا، جزء من الدم راح يجي لهنا يصير بها ريجيرج وهو مسدود الفالف العلم. بس شنو؟ ليفلت من الفالف، يعني واحده من هاي الليفلت يصير بها ريجيرج ترجع. فشلون يصير الفالف هيك؟ يعني هذا فالف مسدود وهذا فالف مسدود، فشي يصير بيه؟ من ينضخ الليفت فنتريكل راح هذا الفالف يطلع لهنا شويه يصير ريجيرج للبلد وريجيرج للفالف. فليش قلت لك انه بالسيستول هل هو ايورتيك ستينوسيس اكو ستينوسيس هنا او بالمونر ستينوسيس؟ لو هو ريجيرج بالمايترال لو بالترايكاسبيد، بمن هاي؟ بالسيستول. تمام. نجي للدايستول. زين، سمعت انت حاطتك على الكاروتيد، سمعت انه خلص البلسيشن مال الكاروتيد وجاك مرمر، سووا له دايستوليك مرمر. زين، هذا الدايستوليك مرمر خلال الدايستول ينزل بلاد من هنا. خلال الدايستول اكو ستينوسيس هنا بالمايترال فالف، يعني مايترال فالف ستينوسيس وسوالي هذا المرمر. تمام، بالدايستول مايترال فالف ستينوسيس ومش الدم وسوالي هذا المرمر. لو عندي ايورتيك ريجيرج ويا الدايستول المفروض ينسد هذا الفالف ويا الدايستول ينسد، وهذا الفالف مو المفتوح بالدايستول المفروض ينسد هذا. فهذا من ينسد ما انسد عدل او هو صاير بيه مشكله وصاير ريجيرج، يعطينا ايورتيك ريجيرج. تمام. اذا عندي هسه من سمعت ويا الدايستول مرمر يعني برا الكاروتيد، يابا هذا المرمر مايترال ستينوسيس وسمعته هنا، لو هذا ايورتيك ريجيرج انسمع المرمر. اوكي، نجي لهنا. هذا المرمر اللي سمعته هنا اكو ترايكاسبيد ستينوسيس والفالف ستينوز، ومن ينفتح بالدايستول نفس ما قلت لك راح الدم بصعوبه يعبر منها ويعطيني صوت. لو بالدايستول نفسه ماكو ستينوسيس هنا، هذا بيرجيرج، فالدم المفروض الفالف مسدود هذا بالدايستول وينفتح بالسيستول، فبالدايستول انفتح ورجع لي شنو؟ صار ريجيرج للبلد. يعني هاي الفالف، شوف هاي الليفلت مال الفالف، نزلت لجوا بخلال الدايستول يصحوا له pulmonary ريجيرج. فنفس ما قلت لك هذا المرمر سيستوليك، ارجع لهنا، هذا المرمر سيستوليك مرمر واقول عليه ايورتيك ستينوسيس او pulmonary ستينوسيس او مايترال ريجيرج او ترايكاسبيد ريجيرج. وعرفنا ليش قلت هيك، لانه يا السيستول هيك يصير. او هذا دايستوليك واقول عليه ايورتيك ريجيرج او pulmonary ريجيرج او ترايكاسبيد ستينوسيس او مايترال ستينوسيس. تمام. مهم جدا تعرفون هذا. زين، من سمعت هاي السيستوليك وعرفنا شنو الدايستوليك. فهسه شنو، خلينا نجي شويه نفهم نفترض انه بيشنت عنده مايترال ستينوسيس، هو بس مايترال ستينوسيس والمايترال ريجيرج راح اخذهن، اما البقيه هن شنو هو تحصيل حاصل. مايترال ستينوسيس بيشنت، انا مثلا عندي مايترال ستينوسيس ودي جبت السماعه على مود تسوي المانوفر وحطيت سماعتك بالمايترال اريا، وبالمايترال اريا قلت انا راح اسمع اس1، راح اسمع اس2، اسمع اس3، اسمع اس4، اسمع اجكشن كليك، اسمع اوبننج سناب، واسمع شنو؟ اسمع المرمر. انا عندي مايترال ستينوسيس. خلينا نمشي واحده واحده. بالمايترال ستينوسيس بالنسبه للاس1 ايش راح تسمع؟ قلت لك اني الاس1 تقل كل الفالفولار هيرت ديزيز ما عدا المايترال ستينوسيس تاكيكارديا ونودر ريثم. اذا الاس1 عالي، اعلق بيشنت، اعلق على الاس1 مالته عاليه. زين بيشنت ابو مايترال ستينوسيس الاس2
دير بالك تعلق على الاس 2 قبل تتصفر، لان الاس 2 هي مال البولمونري والايورتا، ما لها علاقه بمن؟ ما لها علاقه بمن؟ ما لها علاقه بالمايترال. الاس 2 تقول لي نورمال، اكو مشكله بالبولمونري والايورتا، اقول لك يا علق له على الاس 2. تمام. اس 3 اس 3 از بري، نفس ما قلت لك. هل زايد البري لود وسمعت اس 3 بالمايترال ستينوسيس؟ لو لا اسمع، لو لا اس 3 بالمايترال ستينوسيس ما تسمع. ليش؟ لان مايترال ستينوسيس هسه بالفالفولار هارت ديزيز راح اشرح لك الباثوفيسيولوجي مالته وشلون يحصل. ما راح يصير هارت فيلر بالليفت سايد هارت فيلر. تمام. اسمع اس 4 لو ما اسمع زين، ممكن تسمع اس 4. وهسه هم مثلا بالفالفولار هارت ديزيز راح افهمك كل شيء، بس انا اريد كمقدمه هاي على مود هسه من راح يجي الفالفولار هارت ديزيز راح يجي يقول لك يابا انت مسوي اسكولتيشن له، راح تسمع ستينوسيس، تسمع كذا، تسمع سيستوليك مارمر، تسمع دايستوليك. هسه عرفت شنو سيستوليك دايستوليك. زين. اسمع اجكشن كليك، ممكن اسمع اجكشن كليك لو اوبننج سناب. شو تقول انت؟ هو مايترال، فش اسمع؟ مايترال اذا اوبننج سناب. تمام. والاجكشن كليك للايورتا والبولمونري. زين. علقت عليهم ذن كلهم. اجي اعلق على المرمر. اذا نفس ما قلت لك اس 1 عالي، اس 1 هذا عالي، الاس 2 طبيعي مالته، هذا السيستول، اس 1 عالي، اس 2 طبيعي. البيشنت ابو المايترال ستينوسيس شو يصير عنده؟ اوبننج سناب قلت لك، لان هو عنده ستينوسيس. زين. المرمر بيشنت راح اسمع عنده شنو؟ راح اسمع عنده دايستوليك مرمر. دايستوليك مرمر. ليش دايستوليك مرمر؟ لان قلت لك القلب بالدايستول الدم يعبر من الاتريوم للفنتركل، ومن يعبر راح يلقى ستينوسيس، ومن يعبر خلال هذا الستينوسيس ينطينا مرمر. اوكي. عرفنا هسه شنو هو المايترال ستينوسيس، وعرفنا ليش صار مرمر. زين. شرحناهن كلهن. فهسه هذا الفيديو مهم جدا، هو المفروض انا احكيها بالبدايه. فيديو مهم جدا تطلعون عليه، لان شنو راح هسه نشرح الفالفولار هارت ديزيز كمقدمه له هو هذا الفيديو.